قاعدين. حمزة انطينا تعليق. بس باكل عيني والله، انا كلش حزين البارحة لان اسود الرافدين اكلوا 6 ما وصلوا للجول. تخيل الشوط الاول 23 هجمة البرازيل وهجمه العراق، فازور خلي لا تلعبون اكسبوش. يقول لك حارس منتخب البرازيل جاب ويا tab اللي قاعد يلعب ورق ويا استكان شاي. يلا برا نيك.